حلوين يلي في قناتي منورين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير وتكونوا في صحة وسلام، اللهم امين. كل سنة وانتوا طيبين. والنهاردة بقى ليلة السحور وما احلاها، احلى يوم زي يوم الوقفة كده، انا بعتبره زي يوم الوقفة كده بالظبط. هما الاتنين احلى من بعض وكلها فرحة وبهجة، وربنا يديمها عادة عملت انا ايه بقى علينا. في ليله السحور؟ والله يا ولاد انا كنت ناويه ان انا اعمل كشري. كنت ناويه اعمل كشري في البيت وكده، بس بصراحه يعني كسلت، فقلت ايه بقى، اخد بريك كده مع نفسي، اخد هدنه كده. فقلت لا مش هعمل بقى حاجه ونقضيها النهارده بقى ايه، كشري من بره. فقلت لجوزي لا هات لنا كشري من بره، قال لي خلاص ماشي. وبصراحه ما كنتش عايزه بقى اعمل كشري واركن كشري في التلاجة والكلام ده يعني، كسلت. فالمهم بقى ايه، جبنا بقى الكشري وكلنا وظبطنا. وطبعا احنا بنحب الكشري قوي، فاحنا بنحب نبتدي اول ليله في رمضان بكشري، ولازم نختمها برضك في ليله العيد بكشري برضك يعني نبتدي ونختم في نفس الوقت. يعني احنا بنحب كده، بنحب الكشري قوي يعني، بنعز الكشري قوي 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 يعني حبيبنا ده. بس فتعالوا بقى نشوف هنعمل ايه تاني. بعد ما اكلنا بقى قمت صليت العشاء، وبعد كده شغلت لهم اغاني رمضان وكده يعني. كنت مشغله لهم بقى اغاني في البلكونه، كنت مخرجه الصب عندي في البلكونه وكده، مشغله عليها اغاني رمضان من بعد العشاء لحد الساعه 12:30 متهيألي كده، والاغاني شغاله عندي في البلكونه. فعشان افرح ولادي واحسهم باجواء رمضان، وعشان كمان افرح جيراني واوريهم رمضان عندنا حاجه تانية. بس في مصر فعلا رمضان حاجة تانية خالص، كل واحد بيعبر عن الفرحة اللي جواه بطريقة مختلفة. ربنا يبسطنا جميعا. عملت ايه بقى لولادي على السحور؟ طبعا انا ولادي صغيرين ومش هيسموا يعني، ده 4 سنين ونص وسنة ونص، يعني لسه صغيرين. بس لازما برضك مش عشان هم صغيرين مش هنأكلهم يعني، لا سلقت لكل واحد بضاية ومعاها علبة زبادي كده. واكلتهم قبل ما يناموا كده، خدوا الوجبة بتاعتهم ويسيبوني بقى اقعد كده مع نفسي، امخمخ كده مع نفسي. فعملت لي كده سحور على روقان. طبعا بقى اول يوم سحور انا اتغديت مع جوزي، بس ما سحرتش معاه، يعني ما سحرناش مع بعض. هو السحر بقى عشان كان رايح الشغل، فهو السحر في الشغل عنده يعني، وانا سحرت لوحدي. بس فعملت بقى ايه، حتة جبنة، بضاية، خيار، علبة زبادي مع رغيف عيش كده قطعته، وحلوة قوي قوي. طبعا عشان محدش يقول ان انا عاملة دايت، لا حلوة قوي الاكل كده، حاجة خفيفة كده، ده كده رضا. انا اصلا مش متعودة على العشاء، ما باكلش متأخر، فالدنيا باظت عندي خالص، عشان عارفة اللي هيشوف الاكل هيقول ده عاملة دايت. والله ما عاملة دايت ولا اي حاجة. ده انا بصوا يعني بلاش بقى، بلاش نتكلم، عشان انا ما بحبش اصلا اكل متاخر عشان اكلي بيتعبني. فالمهم طفيت الانوار بتاعتي وخلاص كده، بطفي النور بتاع طفيت النور اللي عندي في الانتريه بره، ده النور اللي بره يعني في البلكونه وفي الشباك بتاع الانتريه. فطفيت النور وقفلت كده الدنيا. طبعا كان فاضل حاجات بسيطة على الفجر، فصليت الفجر قبل ما انام، وقمت داخلة نمت بقى يا ولاد. ف بس
بس كده خلاص، تروحين فين؟ كفايه قوي كده. طبعا دوت تاني يوم بقى، تاني يوم لما صحيت اللي هو اول يوم رمضان، ركزوا، اول يوم رمضان. فلبست وقلت بقى اما اصلي الظهر قبل ما امشي، لان انا ماشيه رايحه عندنا، رايحه افطر عندنا وكده. طبعا بابا وماما اصروا ان انا اروح افطر. ماما قالت لي دي عاده، يعني لازما تفطروا اول يوم معانا وكده، عشان دي عادة كل سنة بنعملها يعني. فقلت لهم خلاص ماشي، وقفلت بقى حاجتي كده. طبعا قفلت عشان انا كنت مروقه ومنضفه، فالدنيا ما تتمليش عندي تراب. حتى لو مش مروقه ومنضفه هقفل برضك عشان الدنيا ما تتمليش تراب. اه اصلا انا بتعب قوي في الشقه والله يا ولاد، العمر مش بعزق. الصحه مش بعزق. طبعا انا مش هحسب ان دي عزومه يعني، لاني ما فيش حد بيتعزم في بيته، ما فيش حد بيتعزم، فدي مش عزومه، دي عاده فاحنا بنعملها. دي عاده لازم نفطر كده في بيت ابونا وامنا، فدي عاده وتعودنا عليها، ربنا يديمها عاده يا رب، وما يجيب لناش اي حاجه وحشه ابدا، ولا اي حد يفرقنا عن بعض مهما كان السبب. ماشي، فبس كده.